بسم الله الرحمن الرحيم. بدي إياك ترجعي تتذكري إنه أنت متجذرة بالأرض، متصلة بالأنوار السماوية. بدي إياك ترجعي تتذكري إنك أنت متصلة بقلبك وأنت محصنة. بسم الله القوي، بسم الله القريب، بسم الله المؤمن، بسم الله الولي، بسم الله الحفيظ. بحول وقوة وقدرة الله رح نحرر هذا الخوف من جذوره بالحب. بديك ترجعي هلأ تركزي على قلبك، بلشي تتنفسي جوا وبرا القلب وتسترخي تسترخي تسترخي. اسمحي لنفسك انك تسترخي. بدي اياك هلا تتخيلي وكأنك انت دخلتي الى قلبك، انت دخلتي لجوا هذا القلب، هذا القلب الجميل، هيدا المعجزة الإلهية اللي ربنا وضعها فيك. رح تعملي كأنك رح تتقلصي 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 وتدخلي جوا قلبك، تسمحي لنفسك تدخلي جوا قلبك. متي الابتسامة على وجهك، رح تحسي فجأة بدفى بدفى عم بيحتويكي، كأنه قلبك عم بيرحب فيكي، عم بيحضنك، عم بيسلم عليكي، عم بيقلك أهلا وسهلا بملكتي. حسي بالحب من هيدا القلب وبلش تأملي هالجمال. رح تشوفي جوا قلبك في أنوار عم تتلقلق مثل الألماس، قلبك كله ألماس عم بيتلقلق، ألوان ذهبية زهرية، ألوان بتشرح القلب وبتوسع القلب. رح تحسي بهدوء، بمتعة، براحة ما إلها وصف. رح تحسي بطمأنينة وكأنه في حدا احتضنك واحتواكي كلك، بكل نورك وبكل ظلامك. رح تحسي هيدا الشعور بالطمأنينة والسلام والأمان عم يتسلل لكل خلية بجسمك، بكل أجسامك، وانت مبسوطة ومستمتعة وحاسة بهيدي الطمأنينة، مبسوطة بهيدا الحب اللي غمرك من كل مال. عم تتأملي هيدا المكان الجميل وانت مش مصدقة عينيك. رح تلاقي بقلب قلبك بالوسط، رح تلاقي فيه صندوق، صندوق جميل براق، كأنه عم بيستدعيكي، كأنه عم بيدعيكي لإلي. هذا الصندوق مسكر وفي عليه مغلف، في كأنه رسالة موضوعة بقلب مغلف، والعنوان مكتوب عليه إلى ملكتي وعليه اسمك. رح تفتحي هذا المغلف وتطلع الرسالة. بهالرسالة رح تشوفي في حروف عم تظهر وكلمات عم تظهر عم تقلك ملكتي حان الوقت، انت الآن جاهزة لتدخلي المغارة، افتحي الصندوق. رح تطلعي بالصندوق ورح تفتحيه، رح ينفتح بكل سهولة. رح تلاقي جواته هيك في أنوار عم تطلع منه. لما حتركزي حتلاقي في درع، درع معمول من معادن نفيسة عم تبرق ومزين بأحجار كريمة، درع جميل رائع الجمال. هيدا الدرع رح تحسيه كأنه عم بيحكيكي، عم بيقلك ارتديني، البسيني، انت محصنة باسم الله القوي القادر، انت بحفظ الله المؤمن، انت محصنة وبمعية الله خير وكيل وخير معين، وانت بحفظ الحفيظ. وبالصندوق رح تلاقي فيه قنديل، قنديل كمان عم بناديكي، عم بقلك استخدميني، نوري منسوخ منسوج من نور الحب اللي بقلبك، قلبك اللي استقبل نور الله. فانت والابتسامة على وجهك رح تلبسي هيدا الدرع وتمسكي هيدا القنديل، وانت بس بعدك مش عارفانة ومش فهمانة انه شو المفروض تعملي. بس فجأة رح تحسي بقوة، بقوة، بحفظ، بأمان، بثقة عم تغمرك وتغمر كل خلاياك. عم تحسي بقوة، بقوة الله القوي، عم تحسي بقوة لأنه قدرانة إنك تتوكلي على خير وكيل. بلشت تحسي بتسليم تام، واثقة إنك أنت هلأ بأمان الله وبحفظ الرحمن، وأنت على يقين إنه يلي ربنا حضره لإلك أنت الآن وسعه، أنت الآن وسعه. رح تبدأي تسمعي أصوات، أصوات غريبة جاية من أماكن بعيدة. بعدين هذه الأصوات رح تقوى شوي شوي، بتحسي كأنه هذه الأصوات بلشت تقرب ناحيتك. رح تلحقي هذا الصوت مع أنه بلش يعلى، بلشتي وكأنك بدك تحسي بالخوف، بتحس الدرع عم بيرجع بيحميكي وعم بحسسك بالقوة جواتك. ومع أنه هيدا الصوت يمكن مخيف، يمكن عالي، بس هيدا الصوت انت سامعتيه، هيدا الصوت مألوف، انت صرتي عرفانة وبلشتي تفهمي انت شو ناطرك. هيدي أصوات مخاوفك وانت عرفانة شو لازم هلأ تعملي. انت رح تتجهي باتجاه هيدي الأصوات لحتى تواجهي مخاوفك، وانت عرفانة انك انت مش لوحدك، معك نور قلبك يلي هو نفخة من روح ربك. ربك عم بيرشدك وانت بحفظه وبعونه وبحمايته. بكل ثقة رح تلاقي حالك بدون حول ولا قوة منك عم تتجهي بكل يسر، بكل تدفق باتجاه هيدا الصوت. رح تلاقي حالك فجأة بمقابلك في مغارة، وهيدا الصوت صار عالي وقوي كتير وصار واضح كتير. عم تسمعي هيدي صوت المخاوف اللي جوات هيدي المغارة، هيدي المخاوف اللي انت صرتي جاهزة انك تواجهيها وتحرريها، وانت عارفة انك انت محصنة، محصنة وبحفظ الله. هيدي الأصوات اللي كانت تخوفك من قبل كم يوم انت هلأ جهزتي لها، انت توسعتي لها، انت تحصنتي لها، انت بمعية الله والنور بحاوطك من كل جنب. رح تمشي بكل ثقة وبكل حب، رح توقفي أمام مدخل المغارة ورح تدخلي بإجرك اليمين وانت عم تقولي بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله رب العالمين. رح تدخلي المغارة ورح تلاقي كأنه في نفق ضخم وعميق مظلم، ولكن معك القنديل اللي عم بنور كل شي حواليك. قنديل الحب عم بينور طريقك. بلشتي تشوفي شوية خيالات على الجدران، يمكن هيدي الخيالات عم تحاول تخوفك، وهيدا الصوت اللي عم بيقوى عم بيحاول انه يحجمك انك تكفي الطريق، ولكن انت ما بقى عندك اي خوف، اي تردد، لانك انت واثقة، انت بمعية الرحمن الرحيم. لحين ما توصلي لقلب المغارة، في مساحة واسعة حواليك، رح تبرمي من حواليك لتشوفي بوضوح أكتر وأنت ماسكة هذا القنديل، مع أنه الصوت صار قوي كتير. وأنت وعم تبرمي رح تنتبهي إنه في أمامك في طفل صغير لابس قناع غول مخيف، وكل الأصوات اللي كنت عم تسمعيها هي منه، بس المغارة كانت عم تضخم صوته، وعم تخلي صوته مرعب ومخيف. هذا الطفل بمجرد انه شاف نور القنديل، نور الحب، بلش يهدى، بلش يسترخي. رح تقربي ناحيته شوي شوي وتوضعي ايدك على كتفه. رح تسمعي تنهيدة من هيدا الطفل وكأنه ارتاح، في حدا قدامه، في حدا عم بيواسيه، في حدا متقبله. رح تبتسمي لهيدا الطفل وتطلبي منه انه يسمح لك انك تخلعي القناع عن وجهه. هذا الطفل رح يسمح لك، رح يعطيكي إشارة، إشارة يسمح لك فيها أنك تشيلي هالقناع. وانت شوي شوي عم تشيلي هذا القناع وانت مبتسمة، وإذ خلف القناع ما هو إلا طفلتك الصغيرة. مجرد ما شفتيها حسيتي براحة كبيرة. مع أن طفلتك بعدها مندهشة ومش فهمانة شو صار وشو عم بصير، بس حسيتي أنها هي ارتاحت أكتر وهديت أكتر وسكنت أكتر. رح تبتسمي لها من جديد، رح تحطي يمكن إيدك على وجهها، تطبطبي على إيديها وكتافها وتخبريها وتذكريها إنه هي بأمان. قوليلها لا تحزني إن الله معنا. فرجيها هيدا الدرع اللي محصن بأسماء الله، أسماء الله الحسنى. قوليلها ربنا القوي، الله القوي، الله القريب، الله المؤمن، الله ولينا، هو الذي يخرجنا من الظلمات إلى النور. رح يخرجنا من هيدي المغارة، من ظلمات هذه المغارة إلى نور الحب. نحن بأمان الله. رح تشوفيها عم تسترخي أكتر، وبلشت الابتسامة تظهر على وجهها أكتر. رح تحضنيها من كل قلبك، ورح تطلبي منها إنها توثق فيك، توثق بخياراتك وبقراراتك وبخطواتك. اطلبي منها إنه تسمح لك إنها تدخل لقلبك، لأنه الأمان هو جوا قلبك. هيدا هو المكان اللي رح تلاقي فيه الأمان والحب وكل شي بتتمناه، كل شي كانت عم بتحاول، عم بتصارع حتى تحصل عليه، هو موجود جوا قلبك. رح تشوفي هيدي الطفلة من كتر ما هي مبسوطة وسعيدة وحاسة بأمان، رح تشوفي تعابير وجهها بلشت تتغير، في نور بلش يطلع من كل مسامات جسمها. رح تشوفيها بلشت تتحول شوي شوي لنور ذهبي. رح تصير طفلتك الطفلة الذهبية. رح تلاقي نور عم بشع، وهيدا النور الذهبي شوي شوي بلش هو يقرب باتجاهك ويدخل جوا قلبك. رح تشوفي هيدي العملية، هذا الاندماج بينك بين قلبك وبين طفلتك الذهبية. رح تحسي بدفى كبير، رح تحسي بدفى حبها عم بيغمرك. ومن بعدها رح تشوفي هيدا النور عم بيطلع من برا قلبك. رح تلاقي حالك هلأ مبتسمة، مطمئنة، مسترخية، مستمتعة. رح تحسي حالك قد إيه أنت ممتنة وراضية، حاسة بالحب غامرك، بالنور غامرك. حتشكري الله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي سخر لي هذا، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي سخر لي هذا. وأنت عم تحمدي وتشكري وتمتني، عم تشوفي أنوار أنوار عم تشع منك من كل صوب ومن كل مكان، لدرجة إنه هيدي المغارة بلشت تختفي، بطل إلها وجود من نورك ونور طفلتك الذهبية، نور قلبك، نور حبك اللي انملى لما وثق وتوكل وسلم. رح تشوفي ما بقى في مغارة من الأصل، مغارة كانت مغارة وهمية. رح تشوفي حالك من جديد جوا قلبك، جوا قلبك الجميل الكبير اللي توسع أكتر وأكتر، لأنه هالمغارة كانت آخذة حيز، حيز من قلبك. رح تحسي بامتلاء، بجمال، باطمئنان، بسلام، برضا لا يوصف. رح تحسي بتوسع، حسي حالك متوسعة من كثرة الاطمئنان، من كثرة الحب، من كثر السعادة، من كثر البهجة اللي عم بتحسيها بكل خلية من خلاياك، بكل خلية من خلايا كل كياناتك، كل أجسامك. تشوفي قلبك، قلبك اللي أنت هلأ موجودة فيه عم بشع أكتر وأكتر وعم بيبرق أكتر وأكتر. عم تحسي بدفاه، حتحسي حتى بشكره، عم بيشكرك، عم بيشكرك من قلب قلبك إنك تحليتي بالشجاعة، إنك واجهتي، إنك توكلتي، إنك سلمتي. رح تشكري قلبك وكل شي تسخر من ربك حتى تحرري مخاوفك من جذورها ومخاوف طفولتك، وترجعي تتحدي مع طفولتك بالحب، بحب الله. وانت الابتسامة على وجهك رح تحضني نفسك بكل قوة، وشوي شوي رح تبلشي تحركي رقبتك، حركي ايديك، حركي اجريك، تحركي من ميل لميل. انت بعد الابتسامة على وجهك والنور مالي قلبك، رح ترجعي لجسمك.